موسم الشنيطرة يا بنتي من السنة للسنة بتطلع، بنجي بنسلقه، بنطلع عين في أرض سهلة، لأن نحن أرضنا جبلية ما بيصير فيها. بنجي عين في أرض سهلة بنجي عليها بنسلقها بناخذها، وقت اللي بنبيع يعني هالوضع صعب كثير اللي صار فينا، بنبيعها وبناكل بنطبخ منها للبيت إلنا. صعب، بيوجعوا الاجرين، بيوجع الروس، والله لا يا اخي بنتي هلا روسي محسبتها مثل الطبل، والله بنجي مرات تقطيع، صدقي ما بنجي تقطيع، بنوقف هان في سيارة توقف لنا، مرات ما بيوقفونا، مرات بنمشي، والله هيك عايشين يعني، ما في سيارة، ما عندنا لا سيارة لا عندنا موتور، والله لا عندنا شيء ولا شيء بنجي، هاي في سيارة بتركبنا بنركب. يعني بنساعد هالبيت، تعيشنا منيحة، بيعها ب5 ورقات، ب10 ليرات، هيك بنبيعها.